بيكم في حلقة جديدة. ناردين ويسلي معاكم. النهاردة هيكون وقت مميز جدا علشان هنرسم اكتر حاجة انا بحب ارسمها، وهي البحر. البحر ده انا اللي رسماه، وهو في الأوضة بتاعتي وجنب السرير بتاعي، فانا كل يوم ببقى قاعدة على البحر. النهاردة هنرسم البحر علشان نطلع الريزلت الجميلة قوي دي. هنعمله بست الوان بس. كل اللي احنا محتاجينه بلو، تيل بلو او تيركويز، يلو أكر ويلو، وبني أو بيرنت أمبر، ووايت. كل اللي احنا محتاجينه هما الست ألوان دول علشان نطلع بحر شكله واقعي وكمان فني وجميل. الألوان دي ألوان اسمها جواش كولرز. الجواش يستعمل كمان بنفس طريقة استعمال الألوان الأكريليك، فهما الاتنين شوية شبه بعض. الفرق ان الجواش يمكن بينشف أسرع شوية، بس لو انت عندك acrylic colors او gouache colors او water colors هيتعملوا كلهم بنفس الطريقة. المفاجأة ان انا عامله لكم في اخر الفيديو كمان توتوريال بالاويل باستل colors عشان نشوف ازاي نرسم البحر بنفس طريقة الالوان الجواش او الاكريليك بس بالاويل باستل colors. تعالوا مع بعض نشوف البحر. النهاردة انا مش هتكلم كتير، لكن انا هسيبكم ان انتوا تستمتعوا بالتلوين وبالمنظر الجميل اللي احنا هنعمله مع بعض. ف let's enjoy this together. وما تنسوش ان انتوا بتجيبوا الادوات بتاعتكم وبتجربوا ترسموا معايا. يلا بينا.
ادي الجواش كولرز، ادي الاويل باستل كولرز، ومستنياكم في حلقات جايه كتير. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب علشان تتابعوني. اشوفكم next time.